بيسمارك، تايتانيك هتلر المرعبة التي أذلت الأسطول البريطاني وعجز عن إغراقها. من منا لم يشاهد فيلم تايتانيك أو لم يقرأ رواية أو لم يسمع عن السفينة التي لا تغرق، السفينة الأضخم والأكثر حداثة وتطورا وأسطورة البحار في أوائل القرن العشرين، لكنها غرقت. وعلى الجانب العسكري قليل منا من سمع باسم بيسمارك، السفينة الأضخم والأقوى والأحدث في منتصف القرن العشرين، السفينة النازية التي كانت تفر أمامها أساطيل الحلفاء خشية مواجهتها، والتي ما إن انتشر خبر تدميرها حتى ساد الفرح أوساط بريطانيا والولايات المتحدة ومستعمراتهما لكونهم تبنوا تدميرها. في المقابل رد الألمان بنفي الادعاء الإنجليزي وقالوا إنهم أغرقوها بأنفسهم لأسباب أمنية ولم تتعرض لأي أذية حربية تؤدي لتدميرها. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو حكاية بيسمارك من الألف إلى الياء وحقيقة غرقها في مياه المحيط. الحاجة لبيسمارك. خلال الفترة بين الحربين العالميتين الأولى والثانية عاشت ألمانيا علاقة غير مستقرة مع دول أوروبا، وعلى وجه الخصوص بريطانيا وفرنسا. وللحفاظ على حالة الهدوء تلك أجبرت ألمانيا على توقيع اتفاقية أجنا مع بريطانيا في العام 1935، وتنص الاتفاقية على أن حجم القوات البحرية الألمانية لا يزيد على 35% من حجم القوات البحرية البريطانية، ويسمح لألمانيا في زيادة قطعها البحرية وطواقمها ضمن هذه النسبة في حال زادت بريطانيا من حجم قوتها. كما يتوجب على ألمانيا تخفيض قطعها البحرية وتسريح طواقمها في ضمن ذات النسبة إذا قلصت بريطانيا من أساطيلها. ومطلع العام 1939 أعلن الزعيم النازي أدولف هتلر نقض الاتفاقية، وأعلن أن ألمانيا ستكون القوة البحرية رقم 1 في أوروبا خلال عام واحد. ليتبين لاحقا أن ألمانيا كانت بالفعل قد بدأت بتصنيع المدمرة بيسمارك وشقيقتها تيربيتز قبل نحو 5 أعوام. وفي أغسطس من العام 1940 أعلن رسميا دخول السفينة الحربية بيسمارك في الخدمة كواحدة من أضخم وأخطر المدمرات البحرية في أوروبا وحول العالم. وألقى أدولف هتلر خطاب التعميد أمام قادة الدولة الألمانية وقادة أركان الحرب. مواصفاتها: بلغ طول بيسمارك 251 مترا وبعرض 39.5 مترا، وبلغ ارتفاع الغاطس 9 أمتار، وبتصفيح من سبائك معدنية صنعت خصيصا لها بسمك 35 سنتيمترا في الجوانب و21 سنتيمترا في سطح السفينة. كما تم تصميم مدرج يبدأ بمستودع خاص لتأمين وصيانة 4 طائرات سطح واستطلاع، إضافة لباب منزلق من أحد جوانبها يسمح بخروج ودخول الطائرات العائمة التي كانت تتميز ألمانيا بإنتاجها، وهي طائرات يمكنها الإقلاع والهبوط من على سطح الماء. ولبيسمارك محركات ديزل يبلغ عددها 12 محركا، قادرة على توليد قوة قدرها 138 ألف حصان، مما سهل عليها حمل نحو 51 طنا والتحرك بسرعة بلغت 30 عقدة أي نحو 57 كيلومترا، وهي سرعة فائقة بالنسبة لسفينة حربية بهذه الضخامة أنتجت في أربعينيات القرن الماضي. ويبلغ عدد أفراد الطاقم 2065 فردا، منهم البحار كابتن السفينة وجنرال لقيادة الوحدات العسكرية وطواقم تشغيلية وفنية وطبية. أما الأفراد العسكريون فمقسمون على 12 فرقة، كل فرقة يتراوح عدد أفرادها بين 180 و210 من الأفراد بقيادة 103 جنرالات. التسليح: سعى الصانعون الألمان لأن تكون بيسمارك سفينة مدمرة بكل معنى الكلمة، وصنعوا مدافع خصيصا لها، مما جعل من ذكر اسمها في المياه الغربية كافيا لدب الرعب في صفوف القوات البحرية المعادية.
السلاح الرئيسي للبارجة بسمارك 8 مدافع رئيسية من طراز SKC-34 من عيار 380 ملم، 4 في مقدمة السفينة و4 في مؤخرتها، وبلغ معدل الإطلاق في المدافع العملاقة 24 قذيفة في الدقيقة الواحدة، وبمدى أقصى يبلغ 39 كيلومترا. إلى جانب المدافع العملاقة تزودت بسمارك ب12 مدفعا متوسطا من طراز SKC-28 من عيار 283 ملم منتشرة على جوانب السفينة. وتميزت هذه المدافع بقدرتها على تشكيل دائرة نارية حول السفينة بمدى أقصى يبلغ 18 كيلومتر، وبمعدل إطلاق بلغ 50 قذيفة في الدقيقة الواحدة. السلاح الثانوي. لا يمكن اعتبار منظومة المدافع التالية تسليحا ثانويا، لكنها أصغر حجما وأقل في القدرة التدميرية، وهي 16 مدفعا من طراز SKC-33 من عيار 105 ملم، و16 مدفعا من طراز SKC-30 من عيار 81 ملم، بمعدل إطلاق يبلغ 192 قذيفة في الدقيقة، بمدى اشتباك يتراوح بين 300 متر وحتى 15 كيلومتر. المضادات الجوية. للبارجة بسمارك قبة حديدية من الصعب اختراقها أو الاقتراب منها، حيث قام المهندسون الألمان بتزويدها ب12 مدفعا رشاشا مزدوج الفوعة من طراز فلاك 30 ضمن دروع فولاذية تتيح للطواقم تشغيل الأبراج في أقصى الظروف. وعن مدفع فلاك 30 فهو يستخدم ذخائر من عيار 20 ملم، وهي قادرة على استهداف الطائرات ضمن نطاق 7 كيلومترات، واستهداف الزوارق البحرية والدفاعات الساحلية ضمن 9.5 كيلومتر. وكانت المنظومة قادرة على إطلاق 9600 مقذوف في الدقيقة الواحدة في حال تم تشغيل كل المدافع معا. وفي تلك الحقبة كان من المستحيل على الطائرات الحربية اختراق شبكة نارية بهذه الغزارة أو الانقضاض على هدف مغطى بمثل هذه المنظومة. نهاية مشرفة. منذ دخول بسمارك في خدمة البحرية الألمانية اقتصر عملها على تأمين الحماية اللازمة للأسطول الألماني وتأمين الذراع المدفعي البعيد دون الخوض في اشتباكات مباشرة. وخلال الفترة الممتدة من بداية فبراير وحتى نهاية أبريل من عام 1941 دخلت بسمارك رفقة سفن حربية أخرى في عمليات كر وفر لاستهداف الأسطول البريطاني في المحيط الأطلنطي، وتمكنت خلال تلك المدة القصيرة من تحقيق أول انتصار لها عبر تدمير ما مجموعه 750 ألف طن من الحمولة البحرية العسكرية البريطانية. وفي 24 من مايو في ذات العام قام الأسطول البريطاني المتواجد في مضيق الدنمارك بحصار المدمرة بسمارك، فلجأ قادة المدمرة إلى نقلها إلى حالة السكون وإغلاق المحركات للحد من كشفها من قبل الأسطول الإنجليزي. وبالفعل نجحت الخطة، وتفاجأ الإنجليز بوجودهم على مقربة من بسمارك في ظل جو ضبابي كان يعيق الرؤية. تمكن الألمان من تحديد مسافة واتجاه الأسطول الإنجليزي، وذلك قبل أن تتم رؤيته بالمناظير، وسددوا مدافعهم تجاه السفن الإنجليزية، وما إن أصبحوا في نطاق الرؤية حتى صوبوا نيران مدافعهم دفعة واحدة. وخلال معركة قصيرة دامت 13 دقيقة تمكنت مدافع بسمارك من تدمير المدمرة الإنجليزية هود، وهي أضخم سفينة حربية في القوات البحرية البريطانية واثنين من الطرادات التي كانت ترافقها. في فجر اليوم التالي كانت 5 مدمرات بريطانية قد اقتربت من بسمارك وأخذت تضربها بعنف، بينما كانت بسمارك عاجزة عن المناورة وتوجيه مدافعها بدقة، لتبدأ بعدها جميع السفن البريطانية في فتح النيران من جميع الجهات على بسمارك لمدة ساعتين متواصلتين. وسبب نقص الوقود في بسمارك التي كانت تبحر لمدة 8 أيام متواصلة سبب عجزا في قدرتها على المناورة. اقتربت إحدى المدمرات وأطلقت عليها عدة توربيدات من مسافة لا تزيد على كيلومترين. يرجح أن توربيدا واحدا على الأقل أصابها. وفي 1:40 من صباح يوم 27 من مايو عام 1941 بدأت بسمارك
بالغوص نحو الأعماق، وانسحبت جميع السفن البريطانية بسرعة من المكان، حيث كان من المتوقع أن يمتلئ المكان بالغواصات الألمانية. وبالفعل وصلت 11 غواصة ألمانية لإنقاذ البحارة، وتمكنوا من إنقاذ 115 شخصا، وغرق مع البارجة 2106 أشخاص، من بينهم قبطانها إرنست ليندمان وقائد الأسطول الألماني الأدميرال جونتر لوتينز. غرق بسمارك بين الدعاية البريطانية والرواية الألمانية. بعد مضي 47 عاما على غرقها، تم اكتشاف حطام بسمارك في 8 من يونيو عام 1989 عبر فريق فرنسي بقيادة الدكتور روبرت بالارد، وهو عالم المحيطات والمسؤول عن العثور على السفينة السياحية تايتانيك بالاستعانة بأحد غواصات الأعماق الأمريكية، وتمكنوا من الوصول إلى حطام البارجة بسمارك على عمق 4500 متر في قاع المحيط الأطلنطي. كان ذلك في منطقة تبعد حوالي 1000 كيلومتر عن ميناء بريست الفرنسي، حيث تم تصوير الحطام بكاميرا فيديو آلية تحت الماء. وقد أظهر تصوير البارجة الغارقة عن مفاجأة كبيرة، إذ كان من المعتقد أنها غرقت بسبب إصابتها مباشرة بتوربيدين تحت مستوى خط الماء أطلقتها المدمرة دورسيتشاير الإنجليزية من مسافة كيلومترين، وذلك طبقا لسجلات البحرية البريطانية. ولكن تبين أن البارجة لم تصب بشيء من ذلك، وأن التوربيدات لم يكن لها أي تأثير يذكر على دروع البارجة، مما يؤكد الرواية الألمانية، حيث صدرت عدة كتب ألمانية حول الموضوع، أهمها كتاب الباحث العسكري بوكارد فون الذي كان قائدا لمدفعية بيسمارك، وأصدر كتابا حول اللحظات الأخيرة للبارجة نشر في برلين عام 1980، أكد فيه أن الأدميرال لوتينز أمر بفتح طابات الإغراق في قاع البارجة بعد أن تأكد من استحالة كسب المعركة حتى لا تقع في أيدي البريطانيين، وأن أي من إصاباتها لم تكن تغرقها، حيث إنها مصممة من عدة أجزاء محكمة ضد تسرب الماء في حال إصابة جزء فيها. وقد عرضت مجلة دير شبيغل الألمانية هذا الكتاب، وقابلت بين وجهة النظر الألمانية والبريطانية بعد اكتشاف حطام البارجة وتصويرها تحت الماء. وأنت عزيزي المشاهد، برأيك أي الروايتين أقرب للمنطق؟ ولو صحت الرواية الألمانية، هل تعتقد أن إغراق بارجة بهذه القدرات قرار صائب؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.